أهلا وسهلا بكم متابعيني في كل مكان. خبر عاجل منذ قليل. أشارت صحيفة نيويورك تايمز إلى أن موظفي فيسبوك عاجزون عن الوصول إلى الخوادم لإصلاحها بسبب عدم قدرة الأبواب على قراءة بطاقتهم التعريفية، ويستمر انقطاع خدمات فيسبوك إلى أكثر من 5 ساعات الآن، وتصحب معها خدمات واتساب وإنستجرام وماسنجر. ويستمر نزيف خسائر السهم ليفقد مارك الآن من ثروته قرابة ال7 مليارات دولار أمريكي. يأتي العطل والتراجع في ظل شهادة تقدم في الكونجرس اليوم عن ممارسات لا أخلاقية لشركة فيسبوك. وصرحت المتحدثة باسم البيت الأبيض بأن الشركة لها قوة خارجة عن السيطرة، كما أنها تتساهل مع خطابات الكراهية بسبب جلبها تفاعلا أكبر وإعلانات أكثر للمنصة. لا تنسوا الاشتراك في قناتي كل يوم جديد ليصلكم كل جديد، وتفعيل زر الجرس، ويا رب نكون عند حسن ظنكم.